Is this the place that I've been dreaming of? Oh, simple thing, where have you gone? ديما كتقولي بغيت نبدل حياتي، بغيت ندير glow up، بغيت نولي that girl، ولكن انتي مازال كتنعسي بلا حتى شي هدف. كتفيقي تتقلبي في تيك توك، كتخرجي بلا فطور، بلا نعاس، بلا طاقة، كتسمي هادشي روتين؟ الحبيبة راكي غلطة. Glow up راه كيطلب الخدمة، التركيز والاحترام الذاتي. اليوم غادي نعطيك the full guide باش تولي ليا that girl وديري احسن glow up في حياتك، حيت انتي بغيتي ولا كرهتي عندك طاقة باش تبدلي حياتك، ولكن ما كتستغليش الفرصة. اليوم غادي نشرح لك بصح كيفاش تحولي راسك من بنت ضايعة في التسويف ولا procrastination لبنت كتحكم في راسها وحياتها. ما نطولش عليكم، ندوزو بودكاست ديالنا. Alors، اهم حاجة في نهارنا هي ال morning routine ديالنا. الا كنتي انتي كتفيقي، اول حاجة كديري هي تفتحي تليفونك وتبداي تشوفي فلان وفلان شنو داروا، شحال ديال likes جاوك، شنو كاين في سناب، شكون صيفط لك، وانتي فنتي. راه glow up ماشي غير skin care وصباط ماركة، راه كيفاش كتعاملي مع راسك، كيفاش تبداي نهارك. فيقي، غسلي وجهك، توضاي، صلي، ديري journaling، ديري stretching. الا ما كتعرفيش راهي 5 دقائق بعدا. فيقي على الاقل واحد الساعة باش تقدري ديري morning routine ديالك ويكون عندك slow morning اللي غادي يقد النهار ديالك. بداي، قادي فطور ديالك، صلي صلاتك، قراي الاذكار ديالك، ديري journaling، خودي وقتك في المرايا وشوفي وقولي هاد النهار غادي يكون نهاري. ماشي انك تبداي نهارك غير كتحلي عينيك كتمشي كترشي وجهك بشوية د الماء، كتلوحي عليك حوايجك وكتخرجي بحال هاربة من داركم. لا، راه نهارك راه الا كان، شوفي، راه الا كان الصباح ديالك فوضى، راه نهارك غادي يدوز فوضى، وال mood ديالك غادي يدوز مخربق النهار كامل، وغادي تحسي بالعيا وبزاف ديال الحوايج. راه الا كان الصباح ديالك active وكلشي، راه حتى نتيا غتكوني active ونهارك غادي يدوز زوين. راه النهار الاول غيبان لك عادي، ولكن النهار اللي غتغيري فيه حياتك حتى هو غيبدا بنفس الطريقة. حاجة اخرى غندويو عليها واللي هي ال boundaries. انتي ما كتعرفيش ديري boundaries وديما كتحسي براسك مضغوطه، بحال شي حد كيضغط عليك. بركة ما تبقاي ترضي كلشي وتخليهم يستغلوك. بركة ما تبقاي ديري حوايج انتي ما باغياهمش غير باش الناس ما يقولوش عليك قبيحه. بركة ما تبقاي تجلسي مع ناس ما كيزيدوك في حتى شي حاجه. بركة ما تبقاي تعطي قيمة اللي ما عندوش قيمه. بركة ما تبقاي ديري حوايج اللي ما عرفتش. بركة ما تبقاي تعطي وقت لدوك الناس اللي غير كيستغلوك، اللي باغيين غير على مصلحتك. واش عارفه انه ال glow up ديالك، ال glow up ديال بصح، كيبدا نهار تقولي لا، ماشي كلشي يستاهل طاقتي، ماشي كلشي يستاهل وقتي، ماشي كلشي عنده الحق يكون قريب مني. تعلمي تخرجي من الحوارات اللي كتصغرك، تعلمي تحبسي لعب الدراري، تعلمي توقفي مع راسك، حيت منين انتي تحترمي ذاتك العالم كامل غادي يشوف الفرق. نهار تبداي تحترمي راسك كلشي غادي يحترمك، غادي يولي يحترمك وغادي يولي يضرب ليك الف حساب. حاجة اخرى، المقارنات. انتي كتقارني راسك بزاف، وبهاد الطريقة سمحي لي نقول لك انه ما عمرك ما غتوصلي. غتبقاي تقارني راسك مع الناس، غتبقاي في بلاصتك. كتشوفي بنت في تيك توك الجسم ديالها زوين، شعرها زوين، عندها حياة كتقولي كتجيك perfect، ولكن انتي ما عارفاش شحال من ساعة كتخدم باش تصور لك انتي 10 ديال الثواني اللي كتفرجي فيها. ما عارفاش شحال ديال القلق وال anxiety اللي عندها، ما عارفاش شحال ديال ال insecurities اللي مخبيه مورا الكاميرا، ما عارفاش شنو مخبيه مورا الكاميرا. انتي ما عارفاش ديك البنت مناش كدوز. وقفي من المقارنات. راه فاش توقفي مقارنة راسك مع الناس وتخدمي على النسخة ديالك الخاصة، مقارنة راسك راه غادي تضيعك. خدمي على راسك، هادشي هو اللي غادي يعطيك القوة وغادي. و comment dirais-je، يعني غتصايبي نسخه خاصة بيك، غادي تكون l'énergie ديالك تدوي عليك. راه في راسكم انه فاش كنكونوا insecure وكنبقاو نقارنوا راسنا مع الناس وكلشي، راه une fois كتجلسي حدايا راه غنحس بيك. راه الناس راه كتحس ب l'énergie. واش عارفين راه كنحسوا ب l'énergie ديال شي وحده ثقة في راسها وكلشي، وحده insecure؟ راه هادشي راه vraiment كيأثر بزاف، كيأثر ليكم بزاف على حياتكم. وقفي من المقارنات، شوفي نتيا، شوفي شنو خاصك تقادي في راسك، شوفي شنو شي حاجة ما كتعجبكش في راسك بدليها، شي حاجة ما تقدريش تبدليها تصالحي معاها وهكذا. بركة من المقارنات، لانه vraiment نتوما ما عارفينش ال insecurities اللي عندك الاخت اللي نتيا اللي كتبقاي تقارني راسك معاها. حاجة اخرى وهي التشكاوي. انتي كتشكاي على حياتك ولكن كتضيعي الساعات بلا فايده. كتقولي ما كنعرفش نقرا، ما كنعرفش ندير هادي، ما كنعرفش ندير هادي، حياتي غادية في ال zéro، ما كنقدرش نبقى disciplinée. ولكن انتي كتعرفي دوزي ساعتين كتشوفي فيديوهات ما عندها حتى شي معنى، ما غتنفعك في حتى شي حاجه. شوفي التخربيق، فلانه تخاصمت مع هادي، دارت مع هادي، فلانه دارت، فلانه شرات، فلانه سافرت، فلانه مشات. كتعرفي تخرجي مع ناس ما كيديروك حتى شي حاجة مفيدة في حياتك. كتعرفي دوري راسك بالناس toxiques وما كتقديش تخرجي راسك منهم. كتعرفي تضربي parchemin حتى الليل، ولكن كتعرفي تحاربي على مستقبلك؟ كتعرفي تضربي الصح، تضربي تنوضي تخدمي على راسك، على مستقبلك، تعلمي حوايج جداد، تقراي بزاف ديال الحوايج؟ كتعرفي؟ راه ملي كنقول لكم بنت ناجحة في حياتها، راه هادشي ما كيعنيش انها راه كدير واحد l'effort اللي ما نعرفش اش. راه بنت ناجحة في حياتها راه كدير effort بسيط ولكن يومي. اهم حاجة هي ال consistency، الاستمراريه. ديري واحد الحاجة وبقاي disciplinée عليها واستمري عليها، راه غادي تعطيك، غادي تشوفي الاخر النتيجة ديالها. راه بنت ناجحة في حياتها اولا باغية توصل راه غتحط التليفون وتبدا تخدم. ما تسنيش la motivation، motivation راه كتجي وسط الخدمة ماشي قبلها. نوضي، الخدمة هي الحل الوحيد ماشي شكاوي. بداي، بداي دابا، بداي اليوم اللي كنتي كتسمعيني، بداي دابا، ما تزيديش تاجلي، لانه الا بقيتي غدا على غدا على غدا راه ما عمركي ما غديري شي حاجه، وخديها من عندي، راه هكذا كتكون la procrastination. حاجة اخرى واللي هي العلاقات الغراميه. دويت عليها بزاف ديال المرات. الا انت اقل من 20 عام حبيبه ديالي، بعدي من هادشي، بعدي من هادشي، دير في قرايتك. انتي عندك مستقبل خاصك تبنيه، انتي عندك حوايج، عندك والدين like كيسناوك توصلي وباغيين بنتهم توصلي. هادشي راه غادي غير هذا راه غير مشتتات، و I promise you راه ما غتربحي منهم والو. وانتي في هاد l'âge يعني you won't get married، you guys won't be زعما for so long. داكشي راه ما غيطولش. لا، و الا كنتي اكثر من 20 عام وداخله في les relations، علاش كتسناي message من واحد؟ كل دقيقة كتدخلي كتشوفي صيفط ليك message هو ما عنده حتى شي قيمه، ما عطاكش قيمه، وانتي كتموتي باش يعطيك غير ثانية من وقته. اه chérie، واش فراسك انه glow up هو قيمة النفس؟ glow up ماشي غير وجه زوين وشعر طاب. ماشي اي واحد يستاهل يشوف النسخة الزوينة ديالك. حافظي على طاقتك وخلي juste اماك اللي يستاهل هو اللي يشوف ديك النسخة الزوينة ديالك، هو اللي يدوق من ديك l'aura ديالك، ماشي الدراري د السناب والدراري اللي ما عندهم ما يدارو عندهم الوقت لاي وحده. حبيبه ديالي، انا هاد الفيديو درته لكم comme motivation باش تنوضو تحبسوا la procrastination وتضربوا في الصح. ال glow up ماشي physical. خاصكم تعرفوا بلي راه la mentalité راه كتلعب اكثر من 80% في ال physical glow up ديالنا. دابا مبغيتش نسمع انتي كتقولي بغيت ندير glow up، لانه glow up ماشي هضره، خدمه. بركة من الهضره، نوضي من نعاسك، غسلي وجهك، خدي وقتك. لبسي نقي، وقفي بحال شي queen، خدي وقتك في الماكلة ديالك، رتبي الوقت ديالك، ركزي على الاهداف ديالك وما تضيعيش طاقتك مع ناس اللي ناقصين. بشوية بشويه، بلا حتى ما تحسي، غادي توصلي لواحد النهار وغادي تشوفي في المراية وغادي تقولي: انا كنت بنت ضايعه، ولكن انا دابا انا that girl، دابا انا وصلت، وليت ديك البنت اللي كنت ديما باغية نوصل لها. غتشوفي في المراية وغتكوني فخورة براسك. داكشي علاش بديت دابا، واخا كتشوفي انه راكي retard ولا شي حاجه، يعني ولا راه غير effort بسيط. شوفي، راه ديك الخطوه، خطوة بخطوه، كيف كيقولوا قطرة بقطره راه تيحمل الواد. يعني غير كملي، غير ديري، واخا يبان لك، شتي، واخا تبان لك ديك الحاجة اللي غديريها ما مساوية والو، ولكن راه بالمداومه راه غتعطي المحصول ديالها وغتشوفي difference. حاولي ديما في نهارك، فحال مثلا هكذا، ت remplacer شي عادة خايبة ت remplacer ها بشي عادة زوينة فحال هكا، ولو تكون غير عادة بسيطه، دخليها la routine ديالك وداومي عليها. ومهم بنات، حاولوا الا طبقتوا هادشي اللي كنقول لكم وبديتوا الخدمة من دابا، راه غتوصلي اللي بغيتي. واخا يصرا اللي يصرا، راه غتوصلي اللي بغيتي، راه غتوصلي للاهداف ديالك. بداي، ماشي تقولي غدا ولا بلاتي ولا راه داك غدا راه ما عمرو ما غيجي. بداي اليوم، بداي دابا. بغيتي ديري شي حاجه، نوضي ديريها. عندك قرايه، نوضي ديريها، نوضي قراي. عندك بغيتي تعلمي شي لغه، نوضي بدايها. بغيتي ديري شي حاجة في حياتك، بداي من دابا، ما تسنايش غدا، ما تسنايش حتى يجي شي واحد ويعاونك. راه شوفي، راه المستقبل ديالك راه بين يديك. راه الا ما خدمتيش على راسك وعلى مستقبلك اليوم، راه كوني اكيد انه حتى شي واحد ما غادي يجي ينقذك، حتى شي واحد ما غادي يمد لك يديه وغادي يقول لك اجي، حتى شي واحد. راه حياتك بين يديك، انت اللي كتختاري. راه حنا اللي كنختاروا whether غنفوتو ال future ديالنا واش فرحانين مرتاحين، او لا غنفوتو ال future ديالنا في la galère ومعذبين ومكرفسين وبزاف ديال الحوايج. راه ربي كيعطينا le choix، غير حنا ما كنعرفوش. You have to choose wisely, baby, okay? راه الله كيعطينا بزاف ديال الاختيارات وحنا خاصنا نختاروا بحكمه. وخدمي مزيان وصافي، هادشي اللي غنقول لك. خدمي مزيان وخلي امالك قوي في الله، وخلي نيتك زوينة وما تاديش الناس، و of course راه غتوصلي اللي بغيتي، غتوصلي no matter what. And that's it حبيبات ديالي، تهلاو ليا في راسكم ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. وقولوا لي شنو تبغيو بودكاست جاي يكون، and انا في الخدمة ديالكم. يلا، تهلاو ليا في راسكم، bisous. ولا عندك شي خدمه، نوضي لها دابا، يلا، قبل ما نخرج لك من التليفون نوريك الخدمة اللي مأجلاها. يلا، bye bye، تهلاو ليا في راسكم.